السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وإن شاء الله تكونوا في أفضل حال يا رب العالمين. ومرحبا بكم في قناة أخوكم العزيز. باينة شكون هو أخوكم العزيز، شكون من غير فيكا. المهم خوتي العزاز، الموضوع تاعنا اليوم موضوع جميل جدا. حاب نوصل لكم واحد ال message خفيف ظريف. هذا ال message راح تحتاجوه في حياتكم. اي oui خويا العزيز، ال message راح تحتاجوه. على بالي راح تسقسوني وعلى بالي راكم مستغربين خونا فيكا وش هي الرسالة اللي راح تقدمها لنا اليوم، وش هو ال message اللي راح تقدمه لنا اليوم. ال message خويا العزيز، ال message اختي العزيزه، انه راح يوصل لواحد الوقت اللي راح تنجح فيه واللي راح تبدل حياتك، وراح يوصلك message من عند الناس اللي كانت في وقت الغفلة، في وقت انت كي كانت طايحة بك ما كان يلحقك ولا message منهم ولا رسالة منهم، ولا واحد فيهم كان يسقسي عليك ولا يحوس يفهم انت واش راك مداير فيها. لكن الان كي طلعت بيك ووليت شخص لاباس به والحمد لله وربي يفرج عليا وعليكم خوتي العزاز، عيط هذا الانسان ولا عيطت هذه الانسانة وحاب comme quoi يسقسي عليك واش راك مداير فيها وراني توحشتك وكذا. حاب نقول لك عندك ترفد عليهم ولا عندك تهز عليهم ولا عندك تحاول انك تزيد تدخل معاهم في relation. عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهدة، إذا فت حكيت معاهم صدقني راح ترجع لل zéro وفهمك كفاية، لأنه هذو الناس ما تبدل فيهم والو، راهم هما هما. إذا كانوا حسادين مازالهم في الحسد تاعهم، وإذا كانوا غيارين مازالهم في الغيرة تاعهم، وإذا كانوا يكنولك الكره مازالوا يكرهوك حبيبي، غير راهم يقرعجوا واش راك مداير فيها، وين avancيت في حياتك، وين راك واصل. هذا ما كان، لانه طبيعة الانسان هي الفضول حبيبي، وهذا اللي حابين يوصلوا له معاك. على بها حاب نقول لك ونوصل لك message من نهار اليوم، انه دير بالك من هذا الاشخاص وتقطع العلاقة بهم نهائيا. راك معايا؟ لانه اذا ما قطعتش العلاقة بهم صدقني حياتك السلام عليكم. اما هنا خوتي حبيت نوصل لكم هذا ال message خفيف ظريف لعلكم تستافدوا. نشوفكم في الفيديو القادم. فيجا يحييكم، واللي ماهوش مشترك في القناة واش تستنى؟ السلام عليكم.